صباح النور، صباح الفل والياسمين. عسلامة البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. رجعت لكم في نهار جديد، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وفي صحة جيدة. قبل ما نبداو في الفيديو متاعنا ما ننساوش باش نصليو على الرسول عليه افضل الصلاة وازكى السلام. لهوني البنات شوفوا الطقس، بسم الله ما شاء الله، هكا شميسة وكل شيء. قلت خليني نتشجع، قمت كالعادة ركحت بيت النوم وركحت مسوكة وكل شيء، وقلت خليني نعمل لمة خفيفة للدار. كما شفتوا نظيفة باش نعمل juste كنسة وكهو، على خاطر عندي روتين في الكوجينة. قلت خليني نتشجع ونبدا في الكوجينة بشوية بشوية، وهكيكا معناها تخف عليا وتبدا نظيفة. حاسي جيت لبيت الصالة او juste باش نرتب من فوق لفوق. الحق هي مضيفة juste شوية دبش كان فوق الصالة والكل، او كان نرجعو كل حاجة تشد بلاصتها ونعمل نفضة لك المفرش وكهو. presque ما عنديش فيها حاجة كبيرة لا باش نعمل غبرة لا حتى شيء. الهوني في بالي باش نبدل ديكور المخادد، ومن بعد حسيته ليه مش حلو الكل ومش ياخولي espace باش يضيق لي القعدة. هكا كما قلت لكم نفضة خفافي. خرجت بالطبيعة كال poussette وباش نخرجك sèche-linge وكهو باش نعمل كنسة. الطقس ما شاء الله ما شاء الله يهبل، حسيلو الربيع ربع وهكا باش يبدا النوار والخضار، بسم الله ما شاء الله. تعرفوا يا البنات انا كل احواض البرة الكلها عدمت، عنا الدجاج والكل في الدار، حاسيلو ما خلى حتى شيء، كليهم الكل. مع زيد فيهم اللي ما يقبلش الماء وفيهم سبحان الله هكيكا عدموا والله. هكا وان شاء الله يا ربي تو ناخد des plantes هكا للربيع ويقعدوا معناها حاجات ورد ولا مانيش عارفة. توكي نهبط نمشي ال pépinière باذن الله تنصور معاكم. هكا هو كيما قلت لكم جيت عملت كنسة هذيك المصلحة البنات متاع الزرابة والدار الداخل، نستعملهاش البرا، هكا نكنس بها ونخبيها هكا. هيك كنكون كملت الصالة. juste نعمل رشة بارفان، كالريحة بنينة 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 تهبل. وخرجت كما قلت لكم للمنشر. شوفوا بالحق البنات المنشر أول مرة نصوروا معاكم بال décoration جديدة. هذوكم مفارش خيطتهم و les coussins هذوكم خذيتهم من الفريب، ودهناه معناها. شفتوا بالحق ياسر ضوي ومحليهم محليهم الالوان. هذاك jaune moutarde. تصدقوا البنات انه بالزهر الدهن والمفارش جاو كيف كيف، ما كانتش في ال programme بالكل والله. حاسيلو جاو ياسر حلوين. عاد قلت خليني نكمل منشر نعمله زاده هو نفضة. في بالي لهوني باش نتبوخل ومانيش باش نعمل الكوجينة، وقلت هيا خليني نقعد شوية لبرا ناخذ شوية فيتامينات ونقعد نشمس نحط قهيوة ولا حاجة نشربها. يا اخي من بعد قلت هيا خليني نتشجع هكا ونقوم نبدا في الكوجينة au moins باش حاجة ونحيها من بالي. او ديما معناها باش نشوف شنيا باش نحضر، ديما نحب اني الحاجة نكملها ونرتاح منها. هكا هاو جيت باش نعمل تسيقة للمنشر. الهوني حطيت عندي دورة صابون متاع حوايج مسوكة باش نغسلها وكهو. ما عنديش برشا حركة في الدار، juste باش نبدا في الكوجينة وكهو. البيوت مضاف مانيش باش نقعد نمسح معناها زايد نضاف. مازالت لي ان شاء الله بيت النوم زاده باش نعمل لها تنظيفة باهية بالشباك والغبرة والكل، sinon بقية الدار متمانة عليها. هاوك قعدت ننقل ونجيب غاديك حتى الفرارش نشمس فيهم. شفتوا الشمس بسم الله ما شاء الله. شوفوا لون الباب زاد، انتم البنات ما ريتوش الباب كان في ال jaune كان تتفكروا محليه في ال rose. راهو التصوير ظالم والحقيقة في ال réel احلى. هوني ما فهمتش بيه التليفون flou. شوفوا الذبان يا البنات راهو ما عندكمش فكرة. وعليا ومك الجر والواحد ومازلنا ما داويناش معناها، حاسيلو ما نحكي لكمش. حاسيلو البنات قلت لكم عادة باش نبدا في الكوجينة، اما خليتها في فيديو وحده خاطر خرجت لهوني، خرجت وضيعت شوية وقت، مشيت عندي قضية قضيتهم، من بعد تشجعت وقلت هاي خليني نبدا فيها، sinon زعما بخلت وقلت هاي خلي تو نهارين اخرين 3 ايام اخرين نقرب رمضان ونبدا فيها، زعما بخلت هكا. هكا شوفوا البنات العجل هذوكم اللي عملناهم، ان شاء الله تو نصور لكم معناها من برا، déjà دهناها الدار من برا والكل، ان شاء الله تو نصور لكم. بدات تسخن هكا الدنيا ونجم نصور معاكم روتينات البرا. بالحق محليه الخضار والله يرد الروح. شوفوا كذبين حاسيلو المساند الرسمي متاعنا احنا توا الذبان من حيوعاش للخريف، presque اللي يدخل الشتاء باش يتنحى يعقدني في حياتي، اما كيف نداويه والكل ينقص شوية. حاسيلو لهوني هاكا كملت وجيت باش نعمل خيشه باش ننشف الكل، والله même pas ما يستحقش، juste نجبدو جبده هكا هو ما يستحقش معناها، ما يشدش الماء ال parterre هذا. حاسيلو روتين خفيف البنات هكا، juste حبيت نطلع عليكم الكل باش نشارك معكم زيادة مشتريات، مش حاجة كبيرة كما قلت لكم. رمضان مانيش باش نعديه في داري، ان شاء الله يا ربي نشارك معاكم. حاسيلو اللي باش نجم نشاركو معاكم باذن الله ما نبخلش عليكم فيه. هذيك الصرافة جبتها باش نحي بها شوية كعبات قارص، في بالي باش نكنجل القارص، بعد فكرت اللي عندي في القناة، اما ان شاء الله تو نشارك معاكم طريقة نتاع citronnade ياسر ياسر بنينة، ما يقعدش فيه لا مرارة لا حتى شيء. لهوني كملت المنشر باش نخليه يشيح في عقله وباش ندخل. عندي شوية قضيات الداخل كما قلت لكم، عندي دورة صابون قاعدة تتغسل هكا، والله فيه قاعدة ترد الروح هكا هاو. لهوني كملت. حاسيلو البنات باش نعمل بكم جولة في المنشر، bon مش جولة، اما باش نوريكم الديكور اللي معايا قدم في القناة يعرفوا كيفاش كان قبل الدهن والكل. هاكا لهوني عملنا ال face هذيك في ال jaune وال tour الفوقاني الكل في ال gris كيما التيندا هكا هو، البقية ابيض، وكا ال comptoir متاع الشبابك زادا كيف كيف دهناه هكا هو. الهوني كملت المنشر وجيت باش نوريكم المشتريات. حاسيلو الهوني نحكي ونهر وكل شيء، من بعد لقيت انه صوت التلفزة عالي ما نجمتش نفهم روحي، حاسيلو هاني جيت باش نسجل معاكم الصوت. حاسيلو البنات مش مشتريات كبيرة، اكيد كان باش نشري حاجة باش نشاركها معاكم، فما برشا حاجات معناها شريتهم قبل والكل، اما الله غالب ما شاركتكمش حتى شيء période الصيف اللي تعديت. donc ان شاء الله يا ربي في اللي جاي خير، وان شاء الله باذن الله نشارك معكم الحاجات الجديدة. الهوني شوفوا لي هالطبيق هذايا المزيان ياسر ياسر حلو، محلاه بلاستيك راهو البنات، محلاه هكا في ال doré كبير يرفع. قلت النجم هكا نقدم فيه والا نحطه فوق الطاولة هكا، نحط فيه des plantes وحاجات كيكا معناها للزينة، sinon زادا باش نقدم فيه ياسر ياسر كبير ومحلاه ومزيان مثخم، معناها حتى كيف تقدم فيه حاجة ولا حاجة مثخم. المرش هذيك نتاع الزهر تعرفوه، juste باش ننظفو ان شاء الله يا ربي البنات كان يخلطني الوقت، عندي produit مش ننظف به النحاس. شوفوا لي هالتحفة هذيا ياسر ياسر محليه وياسر فرحانة بيه بالحق، ياسر حلو. والززوة البنات راهي رزينة رزينة رزينة، معناها ما هياش خفيفة، او كان اللي عندهم منه قاعدين يعرفوني علاش نحكي. بالحق ياسر ياسر مزيان وياسر فرحانة بيه على الاخر على الاخر. فيه معناها هو شنو تتسمى البنت هذيك؟ عيلة متاع قهوة. حاسيلو محلاه، فيه tasse و sous-tasse، deux tasses و deux sous-tasses، وتبقوا هذيك الززوة. محلاه محلاه على الاخر. هكا يتنحى هذيك يتغسل، والبراني هذيك نتصور يتمسح مسحة، مانيش عارفة الحقيقة، ما نتصورش كان نحاس نحاس نحاس، اما ياسر ياسر محلاه. made in Turkey البنات، تركي معناها. اوكل هوني حبيت نوريكم انه مكتوب عليه، اما نتصورش كان واضحة، اما بالحق ياسر فرحانة بيه ومزيان مزيان على الاخر. ان شاء الله يا ربي تو كيف باش نشارك معكم ديكورات رمضان في الصالة باذن الله، باش نحطه فوق الطاولة. محليه والله، عجبني على الاخر. هكا هذوما الحقيقة اللي خذيتهم. اما انا عندي الطبق ال doré هذيك باش ننسق معاه حاجات من الحاجات القدم اللي عندي. هكا هاو لازم ندللو رواحنا رمضان وكل حاجة هكا في style l'arabesque والكل عندي باش نجبدها. اكيد نتصور باش نشق الفطر في دارنا ونروح معناه. ان شاء الله تنشارك معاكم هكا حاجات حلوين للسهرية وحاجات خفيفة معناه. اكا وهذيك باش نخليها معاهم، جيت منظرها ياسر حلو، وهوكا فيها زهر وتتبع القهوة والكل، جاو ياسر محليهم مع بعضهم. اكا هو ولهوني تلفت لقيت هذوكم انا جبتهم حاسيل وحضرت بيهم في نفاسي والكل. تفكرت اللي عندي هذايا زادا كيف كيف تنظفها، شوفوا لي محلاها مزيانه مزيانه على الاخر. وغاديك راهو ما نجمتش نوقفها خاطر اليد en bois ارزن من الززوه، donc باش تخف. جربتها مره ما متصورش كان شاركتها معاكم رمضان الاول، مازلت ما عنديش القناه وقتها، استعملتها برشا بالحق ياسر محلاها والله. القهوه فنجان بركه معناه، اوكا كل واحد تعمر له فنجانه بالوجه. ولهوني عندي الكيسين هذوما متاع التاي en cristal، حاسيلو زادا كيف كيف جبتهم استعملتهم هكا، قلت يمشيو لي مع هكا ال doré والكل، حاجة هكا ما نعرفش علاش نحسها مربوطة برمضان، هكا الحاجات الزمنية والكل ياسر محلاهم. والهوني عندي هذايا البورسولين هذايا زادا كيف كيف هكا style arabesque، شوفوا هكا ال doré وكا النقشة ياسر ياسر مزيانة وحلوة. زادا كيف كيف قلت هذوما نستعملهم للقهوة، محليهم البنات جاو. هاكا نجم نحط في الطبق، نحط هذيك كلم الززوة النحاس اللي طيب، ونحط هذيك ال bonbonnière ولا السكرية، ونحط الفنيجن متاع القهوة ياسر محليهم. عجبوني على الاخر، اعطيوني انتم رايكم. والله فرحانة بيهم حتى ولو حاجة بسيطة والكل، اما بالحق محليها هكا كيف تبدل وتشري، حاجة ياسر حلوة، وكنا نبداو بروح جديدة، ونفس جديدة. اكيد مش الشاريين هو الكل، اما كمان هاكا نبدلو شوية حاجات.